السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. بغيت نقول لكم تنبغيكم كاملين، شكرا على التعاليق ديالكم. والله حتى كنهضر معكم من نيتي. شكرا شي بنات التعاليق ديالهم ملي كيجاوبوا شي تعليق ماشي هو داك تيجاوبوا بلاصتك. بغيت نقول لكم تجاوبوا احسن مني حق الله. وصافي. صبحت البارح مع 2 الصباح، مع 1 الصباح باستا. عرفتي كي جات البنات؟ ما نقولكش، ما نحكيلكش، ما نعاودلكش. سمحوا لي البنات كناكل حداكم، مثلا ما تيعجبنيش، عارفه بزاف الناس ما تيعجبهمش، ولكن حديتهم غزوليه. الا درت هكا وجلست غيبكي نلقى راسي ما صورتش ليكم. ايوا يا الغزالات، انا راه ما صورتش لكم من داك اللقطة. هذا راه نهار اخر، راه دوشت ولدي البارح وكلشي، وتبقى بالكم نفس البيجامه حيت قلت لكم يلاه حيدت لها التيكي البارح. دوشت ولبستها هي نيت. بغيت نصاوب بيتزا اختي، حتى بديت جاب الله مازال ما خلطتش، يلاه درت غير المقادير وقلت نقول لكم شنو درت فيها قبل ما نبدا. انا كنت كنديرها في رمضان اختي، كنت كنديرها في المقله. انا عندي الفران قلت لكم مازال ما كنعرفش نطيب فيه، ولكن راه غندير واحد الخطوة. ماشي ما كنعرفش نطيب فيه، عرفت القالب ديالو، قلت لكم كلشي ولا مكتوب فيه، غير هو خاصني واحد اللعيبة بحال ديك اللي كتكون عندكم في الفران بحال هكا، باش تحط بحال الشبكة فين كتحطي الطاوات باش تقربيها للعافيه. هذيك هنا عندهم ديال فران مايكروويف smart oven كتكون فيها بحال الرجيلات. هذيك اختي ما عنديش، خصني تنشريها باش نبقى نقربها للحرارة. donc انا خفت نطيب البيتزا تما ونتقولب، قلت غنطيب la pâte في المقله ونكمل الواجهة ديك الساعة، اما نكملها في المقله تيبقى الفرماج ونديرها في الطاوه ونديرها في الفران، ماشي مشكل اختي. تطيب لي la pâte نبقى هكاك نبقى نرمي ما تنحملش. المهم شنو درت هنا؟ درت اطا اللي هو الزرع، درت واحد شوية حيت ما عنديش فينو انا. درت اختي قولوا معايا استغفر الله العظيم، درت اطا اللي هو الزرع، درت مايده اللي هو الفورص، درت اختي baking powder اللي هي خمارة، درت اختي شو سميتها خميره فورية عادية شوية، درت مليحة، درت سكر سنيده شوية معلقه، انا نقول لكم شحال درت بالضبط، ودرت شوية البزار شوية الزعتر في العجينة باش تنسم العجينة. هذه فكرة ديال اختي، انا ما كنتش كندير هادشي في العجينة، عاد وليت كنديرو. انا غنوريكم العجينة. ها انت اختي، ها العجينة اشنو فيها، داكشي اللي كاين درتو قلتو لكم. انا العبار ما تسولنيش والله حتى غير كندير، ما زعما ما تنديرش شي عبار. هزيت كاس ديال اطا، كاس ديال الزرع، والاخرى غير كبيت، ها عيني ميزاني، غير باش تجيوني جويجات ولا وحيده كبيرة وحده صغيرة، فهمتي؟ صافي انا دابا غنعجنهم اختي، وديك الساعة نخليوها تطرخه، وباش تطرخه باش تعجنيها وتسالي ديري فيها شوية زويته باش تطرخها لك، ومن بعد تجبديها تلقايها ما تتلصقش، فهمتي؟ انا هكا تندير داكشي تندير قلتو لكم. ديال المقله كتكون شوية جارية، حتى انا كنديرها في المقله فكتكون شوية جارية باش طيب دغيا. انا غنقول لكم كيفاش دايرة اختي، كنت كنديرها في رمضان هكا، الله يجعلني نعقل، انا غنديرو صافي، الله يجعلني نبقى عاقلة. شفتوا؟ انا بالنسبة لي في المقله كنديرها هكا. دابا انا غنخليها شوية طبعا، من بعد غندير لها زيت السمسم. دابا درت لها شوية الزيت، سميتو هادي نور الشمس، شنو تقولوا لها، زيت المائدة. غندير لها زيت السمسم واحد شوية قبل ما نطيبها باش حتى طيب محمرة شوية زويونه. ويلي ولي مالو السنة طربوش ديال الشيف. تسناو تسناو نغطي عجينتي. صافي درنا علاش فلان نجيبوها هنا ونحطوها، نديروها هنا فوق البوطه. مازال ما مطيبين والو حنا. انت اختي ما عنديش l'espace دابا، صافي حيدوا عليا الكوزينة الكبيرة. كانت عندي اختي الكوزينة الكبيرة، اش بغيتها الكبر على الخوا الخاوي. صافي تقصو نلبس لكم طربوش طربوش. يا سمينه مينه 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 مينه، يا سمينه مينه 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 مينه. ايوا خوتي خواتاتي خوتي خواتاتي، اولا اختي شريو لبسوها ما لبسوهاش ليكم، لمن غنلبسوها؟ لمن غنلبسوها؟ بدينا كنطيبو. نوريكم اخواتاتي العجينة، راكم شفتوا كي درت ليها نتوما، ركزتي في السفولين وخليتها هنا في السفولين السلوفان. غادي نجي دابا اختي فليفله وحده، دنجاله كبيرة وحده، وجوج بصيلات صافي، ومطيشه، حيت انا غندير مطيشه ديالي، ما غاديش نجيب مطيشه هنا. كاينه مطيشه ديال باستا وبيتزا صوص زعما ما شريتهاش صراحة، ما كايناش عندي. عندي غير الفرماج ديال البيتزا هو اللي عندي، حيت كنت معوله نديرها. عندي فيها غير هادشي، وعندي ال corn الذرة الذرة غنوريها لكم. غنسلقها في مليحة، نخليوها تسلق وندوزو البصيله والمسائل ديالنا. الدنجاله البنات غادي تشوفوا كيفاش غنصايبو. وراتني اختي كيفاش ندير ليه. غنديرو غير نصهدوه بحال هكا في المقيله في الزيت قليله باش ما تطلقش لينا في بيتزا. ها هي اختي دنيجيله وحده، فرماج ديال البيتزا اللي غنحتاجو. ها هي الذرة اللي قلت لكم غنسلقها في مليحة. مطيشه غنجبدوها، جوج مطيشات قاديني بغيتيني لهيه، وفليفله خضراء، بصلاتي صغيرة غندير 3 البصلات البنات، الله يجعل البركة. غنعاون في الصوص ديالي، غنعاون بكيتشوب وب soya sauce، وغتشوفوا كي غادي تجي شحال تجي بنينه وزوينه. بنينه ما غتخصهمش تجربوها، شحال تجي زوينة غتشوفوها معايا. ودابا اختي غنبداو بسم الله على بركة الله. اختي قطعت كلشي، غنجي نوريكم من بعد. حيت درت هذه تسلق، درت الذرة تسلق ياكو، ولدي بدا كيبكي ليا فيه الجوع. اختي غنمشي ها سمعتو، نمشي نرضعو ونجي نكمل لكم. غنوريكم بالزربه. ها نتوما هاد الدنجال قطعتو، ها فليفله قطعتها طوالين البنات طوالين، ها بصيله قطعتها، قطعي داكشي طوال اختي كلشي كلشي، وخليت داكشي يتسلق باش نجي نوريكم، باش نوريكم الطريقة كلها. خلينا نرضعو، راه با اصلا باقي خدام، عيط لي قال لي باقي معطل في الخدمة باش نصايبو على راحتنا. وراه العجينة راه كتخمر، وماما انا جاية. فهمتوا اختي انا هنا غندير غير شوية الزيت، فهمتوا، هي نسب علينا الهواء حيت الدنجال كيشرب الزيت. ما عنديش هذيك الشيته اختي، مازال ما شريتهاش ديال الزيت. نشد دنجيله وحده ندير ليها هكا باش ندوز الزيت هنا ونخليها هي هنا. هانتوما السوينات تسلقات، عامل بناتها فيها مليحة شوية، نديرها شي زلافه نخليها، وخليت الدنجال كيتحمر غير شوية غير باش يترخى، فهمتي، ما خصوش يكون محمر بزاف، علاش ما درتش الزيت بزاف. وغادي ندير la sauce البنات. الدنجال بحال هكا بحال هكا، بركة عليه البنات. البصله البنات والفلفله مع بعضهم، غنزيد عليهم شوية ديال الثومه دابا، رويس ديال الثومه. عرفتي شنو فكرت؟ رويس الثومه نديرو مع la sauce احسن، مع la sauce tomate احسن، احسن ما نديرو مع هذا، ما نديروش معاهم. donc انا بدلت الفكرة، غنديرهم مع la sauce tomate. دابا غنحك جوج مطيشات باش ندير la sauce. الزوينات ديالي tomato محكوكه، نزيدو عليها رويس ديال الثومه ولا جوج رويسات على حساب اللي كتعجبكم الثومه، زيدوا على كانتكم. نزيد عليها شوية الثومه وغنوريكم باش نخلطها. باش تجي بنينه. انا sauce tomate نصايبها في الدار، كنت كنشريها من الزنقه، قلت لكم ما شريتهاش هاد المره، ما عندي. هانتوما البيتزا كتعجبني محمرة بحال هكا. شوفوا نتوما عاد كيفاش كتعجبكم ديروها. انا كتعجبني محمرة ودرتها محمره. البنات، ها هي اختي la sauce tomate شنو فيها، كتبان لكمش الصويا؟ بلاتي. درت فيها اختي صوص الصويا معلقه ونص، 2 معالق ديال الكيتشوب، الزعتر على المزاج، يعني ما محداش، نتيفه يعني ربيع ديال المعلقة ديال الكركم، ودرت نص معلقه ديال التحميره، مليحة ورشيشه ديال البزار حتى هي على المزاج. ودابا اختي غنخلطهم مزيان وغنديرهم في المقله يتقلاو. ملي تبقى شي طريف ديال المطيشه يبان لك صاين، لا عندك المعاسه معسي، ما عندكش معلقه كي كدير اختي. انا كنديرها بالمعيسه ديال الطوماط. هذا ما كاين اختي، وبقاو معايا. المقله باقي فيها داكشي ديال الفلفله. البنات، اش غندير؟ غادي ندير زيت السمسم. شفتوا اختي، زيت السمسم تيشرب، ما تيبقاش، واخا هكاك تيعجبني. المهم انا تندير زيت السمسم وغنهبط اختي بمطيشه الخلطة ديالنا. المقله اصلا سخونه. غنزيد ندير هكا مزيان باش نحط الثومه اللي بقات هنا والكيتشوب. صافي اختي. نشد يديا. نتوما البنات اختي، شوفي، خلطي هادشي مزيان. باش ما تلصقش ليك غادي دهني المقله بالزبيده. نتوما البنات جيبوا هادي ومعسو مزيان. ما عندكش ديري معاك غير فهمتي، هادي زربه خفه نزربها. فهمتي اختي؟ والله البنات اللي ريحتها طالعه احسن من هذيك اللي كتبع ديال البيتزا. صافي غنطفي عليها انا هنا. ها انتم اختي، البنات، دابا الحشوات ديالنا كلهم واجدين ياك؟ sauce tomate راكم شفتوها يلاه وجدات، فلفله وبصيله ديالنا هي النجيلات. البنات هما و الذرة ها هي. غادي نبدا دابا اختي نفرش la pâte في بلاصتها، ندهن زبيده ونفرش la pâte ونشعل عليها بوطه ونخليها بحال هكاك. من بعد نعاود نقلبها، عاد نبدا نستف فوق منها. شو كتولي بحال هكا. سمحوا لي على هاد طريقه التحضير ليكم شو كتولي العجينه، ولكن ما عنديش اتساع، راكم عارفين كان عندي اتساع كنت كنوريكم. رجع نجيب كاميرا عاود نقول لكم عاوتاني قدامي ديك الساعة نوريكم. شفتوا البنات كيفاش استفت؟ دابا غنزيد عليها شوية البوطه، غير شوية تولي ما بين وبين. هكا استفتها اختي بهاد الطريقة هذه. ما كانش عندي كندير نوريكم، راه وريتكم هكا. من غتستفيها بحال هكا وتسالي، غتشدي فرشيه رشيطه وتقبيها. ها انت اختي بحال هكا تقبيها. لكم البنات غتسمحوا لي على هاد الروينه، سمحوا لي على الطريقة التحضيريه هكا مزفته، ولكن ما عندناش اتساع. وانا بالنسبة لي والله الا مقتنعة بكوزينتي هكا، غير هي الصراحة انا اللي ما مرتباش راسي في التحضير، داك التحضير ديال الدار ملي زعما بحال غنديرو راسي ما كاين معايا حتى حد، مرونة هنا وهنا، وعندي هنايا زلافه وهنا زلافه وهنا زلافه وهنايا بانيو وهنا، فهمتي؟ فداك الشيء علاش. اما كنت مرتبه شوية بشوية غادي نعرف نحضر لكم بشوية بشويه. انا حيت ولدي كاين داك الشيء مرون، وانتم قابلين عليا كيف ما عطا الله. الشيف ياسمين الله يرحم الوالدين، الشيف ديال الله يحسن العوان. دابا اختي نطلعوا عليها من جوانبها. بسم الله. خلعني ولدي، مالك وليدي مالك؟ انا غادي ندير ليها هكا وغادي نزيد ليها تطيبه اخرى اختي في الفران، ياك؟ اللهم اش نديرو؟ نبداو ال sauce tomate ديالنا دابا نيت، ماشي؟ هانتوما اختي راه عقدات راسها شوية la pâte. وريتكم فاش وريتكم من التحت ولا ما وريتكم والو؟ بلاتي نوريها لكم حيت راه، ياك البنات؟ نقولوا بسم الله. خليني نستف. هانتوما اختي ندير الدنيجيلات. شتي اختي هاد الدنيجيلات استفناهم بالطريقة هذه. نجيبو هذا، بسم الله، corn نصايبو ندردرو الذرة. شوفوا يا البنات، حطيتها في الطاوه عاد غنديرها في الفران. شفتوها ها كي جات؟ شوفوها من التحت، شي طابت من التحت. انا حيت الفران اختي يديكم خفتو ما يطيبش ليا، donc طيبتها في مقيله. ها نتوما اختي شفتوا كي جات؟ انا غنوريكم من بعد باش نديرها في الفران. دابا خاصني نسرح اختها هنايا وندير زعما البيتزا رقم 2 باش نوجدهم. خاصني نحيد الروينه عليا، donc صبروا تنوريكم النتيجة الاخرانية. هانتوما البنات، هي البيتزا رقم 2، غنديروا ليها بحال هكا بحال اختها. شو البنات، باش تدخل لها الطياب مزيان حيت راه غير بقيله. انت اختي شو درتها بحال الاولانية، ولدي بدا كيبكي لي، غنزربيها البنات. صافي هكا عاوتاني. شو ولدي بدا كيبكي البنات، المهم نزربيها. شوفوا البنات، انا تنكثر الذرة حيت راجلي كيبغيها، نتوما ومزاجكم. الاخرى تاهي درتها في الطاوه، الطاوه سخونة البنات. غندير دابا الفرماج والزيتون. بغيتي ديري الزعتر من الفوق ديري. انا حيت عندي بهارات ديال البيتزا من الفوق كنحطهم حتى راجلي الا بغاهم كيديرهم، انا ما كنديرهمش. هانتوما اختي هي غندخلها دابا للفران واحد 5 دقائق ولا 4 دقائق، تذوب الفرماج وطيب شوية اللي كان باقي ليها، واخا طابت هي مزيان. شفتوا كيفاش جات؟ شوفها طايبه من التحت. انا غنقطعها ونوريها لكم. هانتوما اختي، بسم الله. La pâte من التحت زوينة وجا زوينه. طربوش طاح ليا، زوينة يا البنات، طاحت ليا. زوينة بجد. قطعت بصله فريز، شوفي دايرة من الداخل. باش نقرب الكاميرا باش توضح لكم. هانتوما البنات باش ناكل هذا. ها شو كي جات من الداخل، على مزوينة حتى هي البنات، قسما بالله جات فنه بنينه. هي الثانية باقا سخونة، شفتوها كي جات؟ جات على مزويناتها اختي. هكا البنات غادي نكونوا سالينا الفيديو ديال اليوم. كنبغيكم كاملين، ما تنساوش like، subscribe و comment. Bye bye.